عسلامة، مرحبا بكم. اسمي سماح سلامة من المستير. الفكرة هذه غرام، مش قريتها ولا فهمتني، غرام من الصغرى متاعي كهو. حبيت نطور فكرتي من tenue traditionnelle وعملت برشا افكار ولين وصلت لهنا، فهمتني. احنا جماعة الساحل نحبوا برشا doré، وذيك منين جاتني الفكرة. حاولت معناها ناخذ حاجات التقليدية اللي ما عادش العبد ما عادش يحب يلبس حاجة رزينة. حبيت ناخذ حاجة تقليدية و même temps نطورها، نردها معناها moderne، الناس الكل تبدا هكا شيخة بالقطعة، خفيفة، مزيانة، moderne في نفس الوقت، و mais en même temps عندنا touche تونسية، فهمتني. كله غرام. ال pièces متاعي كلهم uniques، معناها اللي تلبس تلبس وحدها تبدا شيخة، وذيك اللي يشجعني ونحب العبد فرحان، نحب شيخ قطعته ما فماش منها، ذيك هو جوي. القطعات نتاعنا المزيانين هذوم اللي حكيت لكم عليهم تلقاهم في البوتيك نتاعنا التيس، وديما تلقاوني في les foires، معناها الكرم تلقاوني في سوسة، خدمت حتى في جرجيس، في صفاقس، قابس. مرحبا بكم في بلايص الكل.